السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ معكم أحمد هشام. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. الفيديو ده لمراجعة لابتوب ديل جي 3 395. اللابتوب عموما موجه لفئة الجيمرز أو مستخدمين البرامج الثقيلة عموما، فهو بيقدم مواصفات عالية نسبيا مقارنة بالسعر، ولكن مع وجود بعض التضحيات اللي هنتعرف عليها سوا. الموديل ده هو المفروض إن هو إصدار سنة 2019، بس كالعادة نزل مصر متأخر برضه. والجهاز اللي معايا جاي بالمواصفات التالية: المعالج i5 9300H 4 كور 8 ثريد، مع العلم ان متوفر منه اصدارات بمعالج i7 9750H 6 كور و12 ثريد. كارت الشاشة انفيديا GTX 1650 مع ذاكرة 4 جيجا بايت، مع العلم انه متوفر منه اصدارات بكارت 1050 او 1660 Ti Max Q. في مدخلين للرام، يعني هتستفيد بسرعة الدول شانل، وبيدعم لحد 32 جيجا. الجهاز هنا راكب فيه 8 جيجا 2 في 4 بتردد 2666 ميجا هرتز. الشاشة نوعها IPS بدقة Full HD وبمعدل تحديث 60 هرتز. للأسف بتغطي نسبة 60% فقط من مدى الألوان sRGB، وأقصى سطوع هو 270 نتس. الأرقام دي تعتبر قليلة لو بتفكر تشتغل عليه في الديزاين أو المونتاج ويهمك دقة الألوان، بس يظل متوفر معدل تحديث 144 هرتز في الإصدار الأعلى، واللي هيكون طبعا ألوانه أحسن وأدق بنسبة تغطية تقترب من 100% وسطوع 300 نتس. التخزين جاي 1 تيرا HDD بسرعة 5400 RPM و SSD من توشيبا بمساحة 256 جيجا بايت. أما بالنسبة للسرعات الفعلية، الهارد العادي سرعة القراءة فيه 125 ميجا بايت في الثانية، والكتابة 119 ميجا بايت في الثانية. أما بالنسبة لل SSD فهو كان سريع، سجل سرعة قراءة 2145 ميجا بايت في الثانية، وفي الكتابة 1580 ميجا بايت. دي سرعات عالية بالمناسبة، وقريبة جدا من المعلن عنها وهم 2200 و 1600 ميجا بايت بالترتيب. سعة البطارية 51 واط، تتشحن بالكامل فيما يقارب ساعتين، تسمح لك انك تستخدم الجهاز لفترة تتراوح من 3 ساعات ونص في المتوسط إلى ساعة وربع تحت الضغط المتوسط. طبعا الأرقام دي بتختلف حسب قيمة السطوع ونوع الحمل اللي انت حاطه على الجهاز. أما بالنسبة للوزن، اللابتوب لوحده وزنه 2.5 كيلو، ومع الشاحن 130 واط لوزن نص كيلو يبقى الإجمالي 3 كيلو. الجهاز بيجي بأبعاد 36.5 سنتيمتر طول، 25.5 سنتيمتر عرض، وارتفاع 2.16 سنتيمتر. مفيش إضاءة خلفية على الجهاز من ورا زي ما بنشوف في أجهزة الليجن مثلا، مع مراعاة فرق السعر برضه، بس تظل ديل سايبالك حركة روشة، وهي إن لون اللوجو بيتغير من زاوية للتانية. الهنج أو مفصلة الشاشة قوية لدرجة إنه بتمنعك من إنك تفتح الجهاز بإيد واحدة، بس مع الاستخدام المتكرر الموضوع بيبقى أسهل شوية. التاتش باد أقل ما يقال عنها إنها ممتازة، بتبقى سلسة وسهلة وبتدعم كل الإيماءات، ده لأنها شغالة بدرايفر ويندوز بريسيجن، بمعنى إنها مدعومة رسميا من ويندوز 10، مش محتاجة إنك تنزلها تعريفات بنفسك. جسم الجهاز بلاستيك بالكامل بدون طبقة تغطية، فطبيعي نلاقي البصمات في كل حتة. أما الكيبورد فيها لوحة أرقام كاملة، تدعم درجتين للإضاءة وبتفصل وقت لما تستخدمش الجهاز لفترة، لكن يظل فيها عيب وهو إن زرار الأب والداون صغيرين ولازقين في بعض نوعا ما. طيب ركز معايا ثانية كده. المفروض إن على صفحة ديل الخاصة باللابتوب بتقول إن الكيبورد سبيل ريزيستنت، بمعنى إنك لو دلقت مية على الجهاز فده مش هيأثر عليه، والمفروض إن المية دي هتتسرسب وتنزل في مكان ما تخرج برا اللابتوب من غير ما يضر الجهاز يعني. والمفروض كمان حسب كلام الشركة إن الخاصية دي في كل إصدارات الجهاز، بس أنا كأحمد أنا ما جربتش وللأسف ما عنديش سعر أجرب، فياريت تسامحوني على النقطة دي. وأيوه، اللي فوق ده قارئ بصمة، استخدامه سلس وسريع جدا في الاستجابة كما هو متوقع من أي قارئ بصمة. سماعات الجهاز من أقوى نقط الضعف فيه صراحة، هو بيجيب سماعتين عاديين جدا جدا مفهومش أي ميزة صراحة غير إن الصوت محيطي، حتى إن علو الصوت مش قد كده. هتلاقي إن البيز مش ملحوظ إطلاقا، ولو حاولت تعدل الصوت ببرنامج ريالتك أوديو مثلا فأنت هتضحي أكتر بعلو الصوت عشان تاخد البيز اللي أنت عايزه. فلو بتدور على سماعات جبارة الجهاز ده أكيد مش ليك، وفيه بدائل كتير أحسن. وكأي جهاز جيمنج عموما مفيش اهتمام بالكاميرا. الكاميرا هنا HD عادية، ألوانها مقبولة لكن تفاصيلها مش واضحة. ده فيديو كنت جربت أسجله بيه. حاليا أنا بسجل فيديو من الكاميرا بتاعت اللابتوب، ومشغل كل المؤثرات المفروض إن هي بتعمل زي نويز سبريشن من المايك وكده. جميلة كاميرا. هي كاميرا HD عادية مفيهاش أي مميزات يعني.
بالنسبة للبورتس أو منافذ التوصيل في الجهاز، في اليمين موجود بالترتيب قفل الأمان، مدخلين USB 2.0، مدخل ميموري كارد، وفي الأخير هنلاقي السماعة متوجهة ناحية اليمين. من الشمال هنلاقي مدخل الشاحن، مدخل USB Type C 3.1 الجيل الثاني، مع العلم إنه ما بيدعمش شحن الجهاز ولكن بيدعم توصيل شاشة خارجية بدقة تصل ل 8K ومعدل تحديث 60 هرتز. بعديه مدخل HDMI 2.0 يعني دقة 4K ومعدل تحديث 60 هرتز، مدخل USB 3.1 جيل أول، مدخل RJ لكابل النت، مدخل السماعات 3.5 مللي، وفي الأخير هنلاقي السماعة ناحية الشمال. فتحات سحب الهواء محدودة في الجزء الخلفي ومتقسمين ل3 مجموعات. المجموعة اليمين والشمال في مروحة تحت كل مجموعة منهم، وهنلاقي اللوجو بتاع G3 مطبوع بخط كبير في النص. أما مخارج الهواء يمين وشمال ظهر الجهاز بيتم تغطيتهم بشكل جزئي لما تفتح الشاشة، لكن يظل فيه متسع كبير للهواء السخن، واللي بالمناسبة مش هيبقى مقصود بيه لو انت بتستخدم الجهاز على رجلك، أو في الواقع انت مش هتستحمله من الأساس. مراوح الجهاز صغيرة نسبيا، وده سبب من الأسباب اللي بتخليه يسخن بشكل كبير زي ما هنشوف دلوقتي. مبدئيا دي نتائج اختبار المعالج في برنامج Cinebench R20، هو بيعمل اختبار لأداء المعالج في الريندر. تقدر تسيرش على نتائج المعالجات التانية لو حابب تقارن الأداء. معالج i5 الجيل التاسع اللي في الجي 3 هنا جاب 418 نقطة في السنجل كور، وكان قريب جدا من تردد البوست اللي المفروض يكون 4.1 جيجا هرتز، بس هو واقف عند 4. الاندر فولتنج مأثرش على النتيجة ولا الحرارة في الحالة دي اللي كانت 58 درجة. في المالتي كور ظهرت مشاكل الحرارة، بمعنى المعالج فضل شغال على أعلى تردد ليه واللي كان 4 جيجا هرتز لل4 كورز في نفس الوقت، ولكن الحرارة كانت بتوصل 99 درجة. طبعا الرقم ده كبير وخطر، فكان لازم الاندر فولت ياخد مجراه. بعد الاندر فولت الحرارة كان أقصاها 92، بس معظم الوقت كانت بتفضل عند 88. السكور زاد من 1960 ل 2040. تاني اختبار هو لكارت الشاشة GTX 1650، برنامج اوكتان بنش 4.0 لاختبار أداء الكارت في الريندر. في العادي الكارت حقق السكور المتوقع منه وهو 82 نقطة عند درجة حرارة معقولة وهي 53 درجة. بما ان الحرارة كانت معقولة ومفيش مشاكل نعمل اوفركلوك بسيط، عملت اوفركلوك للسرعة بمقدار 150 ميجا هرتز وللميموري بمقدار 200 ميجا هرتز. النتيجة كانت فوق المتوقع لأنه هو حقق 86 نقطة عند درجة حرارة 55، بس مكانش في فرق كبير في درجة الحرارة، والسكور بتاعه سبق الجي تي اكس 1060 طبعا في وضعه الطبيعي. طيب ناخد وقت مستقطع ونرجع نكمل البنش ماركس تاني. في برنامج ديل باور مانجر المفروض ان هو بيديك اختيارات مختلفة للطاقة بحيث يتحكم في اداء الجهاز، سرعة المراوح، الدوشة اللي بتطلع منها، درجة الحرارة وهكذا. فاول حاجة هنلاقي performance mode، ده يديك اعلى اداء للاسف مع اعلى حرارة زي ما هنشوف. بعدين هنلاقي وضع quiet او الوضع الهادئ، ده المفروض ان هو بيحاول يقلل سرعة المراوح بحيث ما يبقاش فيه دوشة. في المقابل هتلاقي الجهاز بيسخن نوعا ما. وبعدين وضع كول المفروض ان هو بيزود سرعة المراوح عشان يحافظ على برودة الجهاز. في المقابل انت هتاخد ضوضاء اعلى شوية، فانت بتختار على حسب انت عايز ايه بالظبط. واخيرا هيبقى عندنا وضع اوبتمايز، ده اللي بيوازن بين الثلاث حاجات، الاداء والحرارة والدوشة. اللي انا لاحظته ان وضع performance ما بيفرقش عن اوبتمايزد في حاجة، الا انه بيرفع درجة الحرارة يمكن نقول بطريقة جنونية شوية. يعني فرق الاداء بين وضع البرفورمانس ووضع الاوبتمايزد ما كانش ملحوظ لدرجة كافية ان انا افضل برفورمانس اوبتمايزد زي ما نشوف بنش ماركس الالعاب دلوقتي. لكن الفرق الكبير كان في درجة الحرارة، كنا بنلاقي درجة الحرارة بتنزل من 5 ل 8 درجات مثلا. نرجع تاني لمشكلة الحرارة. المشكلة الكبرى حصلت بداية من هنا بعد تحديث البايوس بالتحديد. ما عادش في الامكان اني اعمل اندر فولت للمعالج، فبقى كل اللي متاح ليا خيارات الطاقة بتاعت برنامج ديل باور مانجر. فاللي حابب اقوله انك ما تحدثش البايوس فوق اصدار 1.8، لان بعد كده انت هتفقد امكانية التعديل على المعالج سواء ببرنامج انتل اكس يو او ثروتل ستوب او غيره. لو لسه بتتعرف عليه هو الاندر فولتنج عموما، فانا هسيب لينك شرحه في الاي اللي تصلك على اليمين او الشمال. هو فيديو قديم نوعا ما بس فيه المعلومات اللي هتحتاجها. للأسف النتائج اللي جاية كلها هتبقى بدون الاندر فولتنج، مع وضع الكارت عند نفس قيم الاوفر كلوك اللي كنت قايل عليها سابقا، وحرارته كانت تتراوح بين 72 و 77 في أسوأ الأحوال. نبدأ باللعبة الأتقل والأقوى وهي Assassin's Creed Odyssey. عند Ultra Graphics الفرق بين وضعين Performance و Optimized كان فيه فرق 6 درجات حرارة. الحرارة نزلت من 98 ل 92،
في حين إن متوسط الفريم ريت قل 2 بس من 29 ل 27. عند هاي جرافيكس أعتقد الوضع مناسب للعبة دي على المواصفات بتاعة الجهاز. أكبر معدل كان 60 فريم، متوسط كان 48 وما قلش عن 43 في أي وقت من اللعبة. عند لو جرافيكس مرة تانية الحرارة نزلت من 88 ل 84 بين وضع performance ووضع optimized، في حين ان التغير في الفريم ريت يكاد يكون منعدم. للتذكير انت تقدر توقف الفيديو عند اي لقطة وتقارن الارقام زي ما تحب. لعبة Shadow of the Tomb Raider على عكس Assassin's Creed Odyssey مش بتعتمد بالشكل الأكبر على المعالج، ولكن بتوزع الحمل بطريقة كويسة. هنلاقي الفرق بين وضعين performance و optimized في الحرارة كان 5 درجات، نزلت من 93 ل 88، في حين ان اللي حصل في الفريم ريت كان العكس. فريم ريت زاد بمقدار 1 في المتوسط من 39 ل 40. وعند نورمال جرافيكس وده المتوسط بتاع اللعبة، متوسط الفريم ريت كان 51، الماكسيموم 59 ومينيموم 47. عند أقل إعدادات للعبة المتوسط كان 86، الماكسيموم 95 والمينيموم 75. وجدير بالذكر إن أنا كنت بستخدم دايركت اكس 12 في اختبار لعبة Shadow of the Tomb Raider. معانا لعبتين تانيين خفاف، أولهم Battlefield 5. رغم إن الكارت معمول له اوفركلوك إلا إنه مقدرش يكسر حاجز 60 فريم على الترا جرافيكس، لأن الماكسيموم كان 54 بس، المينيموم كان 44، المتوسط 49. عند هاي جرافيكس تم كسر حاجز 60 أخيرا بماكسيموم 61، متوسط 56، مينيموم 52. أما عند لو جرافيكس فالفريم ريت زاد تقريبا 5 في كل مقياس عن الهاي. أخيرا لعبة Far Cry 5 كان سهل جدا إن الكارت يقدر يكسر حاجز 60 فريم على أعلى إعدادات، حتى المتوسط كان قريب منه، كان 58 فريم، الماكسيموم كان 67 والمينيموم 52. عند نورمال جرافيكس كان المتوسط 67، ماكسيموم 82، مينيموم 58. ومرة تانية عند لو جرافيكس زي لعبة باتل الفريم ريت زاد بحوالي من 6 ل 8 فريمات في كل مقياس. كده يبقى الخلاصة نقدر نقول إن اللابتوب متوجه فعلا للفعل بدور على أداء مقابل سعر، ويديك أداء كويس، هيديك حرارة معقولة نوعا ما لو مشيت على الخطوات اللي قلنا عليها. عملت الأندر فولت، ما عدلتش البايوس للإصدار 1.9 أو ما بعد ذلك لو مشكلة ما اتحلتش بعدين. كارت 1650 بالأوفر كلوك تفوق على ال 1060 في حالته العادية، ولو حابب تقارن فأنا هسيب لكم مراجعة ليجن واي 530 فلا تظهر هنا أو هنا، تقدر تشوف فيها الفيديو وتقارن بنش ماركس زي ما أنت عايز. أخدت تاتش باد ممتازة، أخدت كيبورد معقولة، جودة خامات تعتبر مناسبة مقابل السعر. قائمة التضحيات زي ما قلنا هتبقى في السماعات، الشاشة، البطارية نوعا ما، والحرارة طبعا. بس لو رحت مع الموديل الأعلى نقدر نشيل الشاشة من القائمة دي. الأسعار في وقت التسجيل في يومنا هذا 14,000 للموديل اللي بيجي بمعالج i5 8 رام وكارت 1650، 18.5 للمعالج الاي 7 وكارت 1660 تي اي مع 16 رام. كده نبقى خلصنا. شكرا لكم على المتابعة، متنساش اللايك لو عجبك الفيديو وسبسكرايب عشان تشوفوا الفيديوهات الجاية إن شاء الله. مع السلامة. عايز اقول لكم ان احمد ان شاء الله هيبقى احسن يوتيوبر في العالم. ناقص الحتة ايه ناقص الحتة دي. حبيبي تسلم.